السلام عليكم. اليوم رح نحكي عن مادة هي من أهم مواد السيفل انجينيرينج اسمها فلويد ميكانكس. نعرف بالمادة بالأول فلويد ميكانكس ندرس فيها عن خصائص الفلويد وإنه في أنواع للفلويد. ولما نحكي فلويد يعني الغاز هو فلويد، يعني معناها الويند فلويد انه غاز يعتبر هواء، والمي يعتبر فلويد. ندرس نحن هالاشياء وندرس انواع الفلويد، يعني في فلويد يتطبق عليه قوانين نيوتن فبنسميه نيوتونيان فلويد، في فلويد ما بيطبق عليه قانون نيوتن سموهم نون نيوتونيان فلويد. طبعا اذا بتكتبوا على اليوتيوب بتلاقوا مي فيك تدرس عليها وتنط عليها، يعني هاي تطبق عليها نون نيوتونيان فلويد. بعدين ندخل بقوانين الثلاثه المشهورين بالفلويد ميكانكس اللي هي اهم قوانين بدرسوها بالفيزيك على فكره، اللي هي conservation of mass, conservation of momentum, conservation of energy. معناها برنولي، والبرنولي هي اشهر الايكويشن اللي تستعملها لللوسز والايروداينامكس. حتى تعول الطيران، هندسه الطيران بيستعملوا البرنولي. تعول الميكانيكال لما يضخوا مي بالبنايه من طابق العاشر للطابق العشرين بالبايبس، في لوسز بالبايبس وانرجي وهالاشياء هاي كلها لها علاقه بالبرنولي. بعدين ندرس انه الفلويد هو عباره عن لامينر او تيربولنس، يعني لامينر اما ستدي طبيعي يعني هيك بسيط، او تيربولنس يعني فيه دوامات، فيه شيء نحن بنسميه فورتكس. مثل ما يكون عندك كولوم جسر مثلا معلق وعنده كولوم نازل بالبحر، حوالين الجسر حوالين هذا الكولوم بيصير في دوامات، هاي اسمهم فورتيسز. او بالويند بيصير في دوامات حوالين البنايه بسبب الويند، هذول اسمهم فورتيسز سببهم تيربولنس موشن. كمان بالفلويد داينامكس او ميكانكس نستعمل او ندرس نحن شيء بنسميه دايمنشنال اناليسيس، اللي هي لما تدرس مثلا برج خليفه تعمل له سكيل داون وتحطه بويند تانلينج تيست. هاي السكيلينج داون، هاي البروبورشنز تدرسها بالفلويد تحت مسمى dimensional analysis. طيب ليش بدنا اياها وشو تطبيقاتها؟ ليش بدنا اياها؟ واضح الجواب، انه بتدخل بالديزاين تاع dimensional analysis، للويند اناليسيس، للسي اف دي اللي هو computational fluid dynamics اللي هو بيستعملوه فورمولا 1. شوفوا الويند كيف جاء السياره بسرعه لما تكون السياره كثير مسرعه. ونحن كمان مهندسين نستعمله ضد الويند وضد الاشياء هاي اللي هي العلاقه بالفلويد. يعني من الابلكيشنز تاعتها حتى كجواب على هذا السؤال، انه نحن بنصمم السد اللي هو بيمنع المي والسبيل، هذا بدخل بالفلويد ميكانكس. لما نصمم الجسور ضد الويند كمان هذا بدخل بالفلويد ميكانكس. لما نصمم التيون ليكويد دامبر اللي هو عندنا كثير حلقات عنه عن بريسس تاور، وكيف التيون ليكويد دامبر بصد الزلزال وبصد الريح، هذا كمان بالفلويد ميكانكس. بالاخص conservation of mass ومومنتوم وبرنولي، الثلاث ايكويشنز اللي حكيتهم عنها. هاي كانت عجاله سريعه ببساطه عن الفلويد ميكانكس، قديش هي مهمه وقديش لازم نحن المهندسين يفهموها. يعطيكم العافيه.